هذا حي معمل السكر، وهو حي كردي يقع جنوب جسر الشغور، ويتبع إداريا لمدينة جسر الشغور في محافظة إدلب. عدد السكان حوالي 4000 شخص، 99% منهم كرد، لكنهم لا يتكلمون الكردية للأسف. يقع هذا الحي على طريق حلب اللاذقية القديم، تتوسطه الثانوية الصناعية في مدينة جسر الشغور، والمصرف الزراعي في مدينة جسر الشغور، ومعمل السكر أيضا يقع جنوب الحي، والفرن الآلي لمدينة جسر الشغور يقع في هذا الحي، كما أن جزء من هذا الحي يقع شرق طريق حلب اللاذقية القديم، والجزء الثاني يقع غرب هذا الطريق. يعمل سكان هذا الحي بالزراعة وتربية الحيوانات، كما أن هذا الحي سكانه خليط من ريف قرى جسر الشغور الشرقي الكردية وقرى جبل الأكراد في الساحل السوري. ومن أهم العائلات التي تسكن هذا الحي عائلة خضورة، حيث تسكن شرقي الطريق وغربه، وهي من قرية برزة الكردية بريف اللاذقية، وعائلة سندو من قرية عكو الكردية في ريف اللاذقية، وعائلة سينو من قرية مرعند الكردية التابعة لناحية بدامة في ريف جسر الشغور الغربي. وهذه العائلات تسكن شرق طريق حلب اللاذقية. أما العائلات التي تسكن هذا الحي غربي طريق حلب اللاذقية هي عائلة فاتو، وهي من قرية كباني الكردية في جبل الأكراد، وعائلة خليل وهي أيضا عائلة كردية من قرية كباني، وعائلة قاسمو وهي من قرية المشيرفة الكردية في جبل الأكراد، عائلة خالدو وهي أيضا من المشيرفة، كما أن عائلة صوفان تسكن عند غازية الكلاوي، وعائلة كنج وأصول هذه العائلة من قرية مرجخوخة في جبل الأكراد، وقد سكنوا قرية كباني ومن ثم انتقلوا إلى جسر الشغور. وعائلة ديكو من قرية المرانة في جبل الأكراد. وتشتهر هذه العائلات بزراعة التبغ، حيث توارثوا هذا العمل أو هذه المهنة من قراهم الأصلية. أما العائلات التي سكنت هذا الحي وهي بالأصل من القرى الكردية في ريف جسر الشغور الشرقي، فهي عائلة خيرو وهي من قرية بزيت، وعائلة تمرو وهي أيضا من قرية بزيت الكردية، وعائلة هواش، وعائلة سليمان، وعائلة رحال. هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء الحي وأنا ألقيها بصوتي. أنا المحامي علي عبد الله كولو من منطقة درباسية في محافظة حسكة. أشكر ابن الحي جزيل الشكر على هذه المعلومات الوافية عن الحي، وأتمنى كما يتمنى كل الكرد الناطقين بالكردية أن يتكلم أهلنا في حي معمل السكر بلغتهم الكردية، أن يتعلموها ويعلموها لأولادهم، وأن يسموا أبنائهم بأسام كردية، فلغتنا الكردية هدية من الله مثل باقي اللغات، وعلينا أن نتعلمها ونعلمها لأولادنا. دمتم أهلنا في حي معمل السكر.